عليكم خوتي، خبر عاجل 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 خوتي. هنا في وهران دروك BLS راها مبلعه، بلعوها اليوم الصباح. اللي عندهم rendez-vous راهم هنايا، كلشي راه مبلع خوتي. قال لهم تعليق المواعيد هادو كاع علقوهم تما خوتي. اللي عنده rendez-vous ولا هاد لي حتى normalement حتى ل 5 افريل ما كاش BLS، حتى ل 5 افريل مبلعه. ديروا حسابكم خوتي، اللي عنده réservation يروح يبدلها، اللي عنده dossier تقريبا كاع يتبدل خوتي، تقريبا dossier كاع يتبدل. les salariés اللي راه salarié، les fiches de paie اللي قلاه تاع هذا الشهر، titre congé اللي قلاه ثاني تاع الشهر تاع اللي غادي يدفع فيه اللي قلاه يتبدل. كلشي غادي يتبدل خوتي، كلشي غادي يتبدل. على هذا خوتي اللي عنده صوالحه يروح يريقل صوالحه من دروك، يبدل صوالحه، ماشي حتى نهار اللي تطفر خوتي وكلشي، parce que كلشي غادي يتبدل. ولازم عليكم خوتي ديروا حسابكم. وهذه خوتي باش يكون في علمكم، هذه خيره، هذه خيره، ما تقلقوا ما والو، ما تقولوا rendez-vous تاعنا من rendez-vous تاعكم ما يروحوش خوتي. شوالا نوصيكم خوتي، اللي كان داير par exemple اللي كان داير réservation في افريل ولا ماي ولا يبعدها maximum، ديروها جوان، ديروها juillet، ديروا اوتو، ما تخافوش معليش خوتي، بعدوا maximum. parce que علاه؟ مادام هذا المرض راه كاين، مادام مازال ما تلاقاوش الحل، ماذا بيكم بعدوا، بعدوا maximum. parce que علاه؟ كي غتبعد شهرين، 3 شهور، 4 شهور، ان شاء الله باذن الله يكونوا لقاو لها الحل. راكم فاهمين؟ même TLS تاع فرنسا اليوم الشعب راه عند ال consulat بزاف، والله ما لعبنا كاين. بصح دوك نسقسوا ونشوفوا ونفيدوكم بكل المعلومات ان شاء الله. وقلت لكم BLS اسبانيا راها مبلعه اخوتي، باش ديروا حسابكم خوتي وكالموها شوية وما تقلقوش على les rendez-vous تاعكم. واللي راه باغي يدير rendez-vous ما يتقلقش، ما يديرش دروك حتى تبان منا لقدام، تبان كاين. وان شاء الله رانا معاكم خوتي هنايا حبه حبه.